تعلم فالعلوم هي الجمال، وجمع العلم والأحكام مال، فإن المرء بالتعليم صارت له في الناس أعناق طوال. سائل يسأل: هل التجشؤ من المفطرات؟ ابتداء نعلم من الجشاء هو خروج الهواء من الفم بصوت من المعدة. عند حصول الشبع حد ياكل كتير يبقى شبعان أو مرض في المعدة بسبب الجشاء، ومجرد خروج الوشاء لا يفطر الصائم. لكن إذا خرج شيء من الطعام مع الجشاء وجب على الصائم أن يلفظ الطعام ولا يبتلعه، واجب عليه أن يلفظ الطعام يتفه ولا يبتلعه. ولو ابتلع الطعام اللي خرج مع الجشاء متعمد يفسد صومه. لكن لو خرج مع الجشاء طعام وما تمكنش من لفظ الطعام ده، مش قادر، يعني حاجة خارج إرادته، وابتلع الطعام من غير تعمد ومش قاصد، فصيامه صحيح. الله تعالى أعلى وأعلم. فرحمة ربنا الهادي على من يسير على الطريق المستقيم.